بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول تبارك وتعالى: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. بيقولن الله سبحانه وتعالى تأكيد قولي هده تون بعد فارط أبو تون بعد فارط أبو دو برخو. بيقولن خلينا نعرف كمر دوما بيشي خشوي بيشي خش حدود البار خش فدي يعني قلت بيشي فرشان تشيل قوم سندور قوم زنا فار سندور ها فرشان يقول فوين الله قرار فوين سجنوا ما دشي حكم فرا جيوغوي بيشي دوجي تو نلانوت ولكن اللاتيكا تضرب الجايجاي صادفوا كنت لك وش لقي مفاجأة كنت لك وش لقي ترى بولا كل شاعر خدت مرة دنيا نور تطلع الشيء أنا هو يدي فلاي ترى ليموزين لي أو غاري كان لي دورت في الشيء إن لك وشي الله سبحانه وتعالى دوك تتعرف وين أجيش جمع تاجي وقوي ترى ما بفوري لا يندرو ورا الله رو أشافلا نوديو الله رو أشاغورو زدون معاملات كل قلت هي عفوا قدين قلت هي غوري فلو ورا إن شاء الله حكم فرا ذلك خطون ما الله حكمه بون اللي بالله وني فريبا لكن ردوا أغوار تاكو فوندوري نسيد دي تاكو سيجنو ما ده تمارا الله ردورو الله فاسطو نشوندو فرو الله تدوا ماكو بموجو تمارا إن شاء الله لنا يا بعد عين زتراني كسجن في الليل ترى قبل نسيد تسار على ترى ما بفرق عن طريق كسان كويري يعني كان كسا أو يده عرب كان عرب الدشق ترى تنو فوجا يده هذا سجن ماضي بيشوف فوجا تو سجن ماضي وكو برنامج تايبين ناسي بموجالي كون نانا ده صوربور ترى اتفاق كويري زمزم ما ده برنامج بمقولي كرونترون حفظه جاي المهم سندل بموجيو hari tera tifak goji to wada goji zon ne libadi tera gomo tabo dian dualoi mancholo sallallahu alaihi wasallam made bishigom takibu yani gono tabbeno goribu عموما ترى اللي بعد خطماش بعد دولوي بعد الزون كسر زنفر الزنفر دو والله ان اللي خمنا في بشي فرش مده بشي دكم مده ارزون هدا خم في شندر هنگوجي خوتين بعد بيروسو هدا عين سجنت نلد خوي فوني اوري عن لدي انا بشي فرشن ما كي قلتم هوني فري ارزون عاشيرو هدا خدا ورا فرشاني تبلغ انت خلاص ودي كي حال نكايو هيره تاغا داك زي كان شوغدا هدي ودو شوغا انا ما دو بوك سمبوتي كول اغوني انت على ماري فري سورغوري فري اشوناغي عرب شي بانغورو جنب فريشن خدا عرب كوري مع السلامه دي كولين ترى دو نارا وادا كوجي دو نارا نكو جنب دين بشي يا غور تو يتالميم بيراتي شاتانا فاكو توري ترى غوريان سورغو تقول رالم سورغوري جيو خوتين بعد طرف فوتش دوريو راه الله متا بروغول لو سيدنا كله الله المستعان توي أنو سوت ورا تردلنا نقول وبين ورا ما بعرف بيشتوك في بيش فرشان تكي قمنا زا خانا ناخا ورا لبل دون رد نلا والله على طول بعد سجن تكي تلفون ولا تلفون زيارات كل على طول قرات اسي تيا فرغرات اسي ادوكين بيونار غومو جوجو يلا الواسط غومو جو خلاص شغله هم نقول الله سبحانه وتعالى بيقول هذا توفيق دوك زترانك سجن ما سي ترى بقول نلا يري ما بقول كل شيء غرو وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.